النهاردة هنكمل باقي مراحل البنتريشن تيست لايف سايكل. وكنا خدنا قبل كده 3 مراحل: انفورميشن جاذرينج، وخدنا مرحلة السكاننج، وخدنا مرحلة ال vulnerabilities scanning أو vulnerabilities assessment. وفي المرحلة اللي فاتت دي احنا كنا بنوضح الهاكر ايه اللي محتاج يعرفه في كل مرحلة والتولز اللي بيستخدمها. والنهاردة في مرحلة الاكسبلويتيشن هنعرف ليه احنا كنا بنعمل كده، وهنعرف ليه كمان الاوتبوت اللي طلعناه في كل مرحلة هيفيدنا في ايه في مرحلة الاكسبلويتيشن. واقول لك ليه احنا كنا اصلا بنعمل information gathering، وليه كنا بنعمل scanning، وليه طبعا كنا بنعمل vulnerability assessment او vulnerability scanning. فلو خلينا نرجع كده في اول representation بتاعتنا، وهي مرحلة ال information gathering. في المرحلة دي أول حاجة احنا كنا بنعملها إن احنا بنرجع لل about us والأكونتات الموجودة على السوشيال ميديا بتوع الأورجانيزيشن أو الكومباني اللي احنا بنستهدفها، وده عشان احنا نفهم البيزنس بتاعهم ماشي ازاي. تمام، يعني مثلا لو البيزنس بتاعهم بيتكلم عن فلوس مثلا، فانت هتعرف الفولنربيلتي اللي انت هتكتشفها ممكن تأثر على الفلوس بتاعتهم. لو مثلا البيزنس بتاعهم كمثلا متجر مثلا لبيع برودكتس معينة أو كده، فهتعرف إن الفولنربيلتي اللي أنت ممكن تكتشفها بتأثر على عملية الشراء للبرودكتس دي، وممكن كمان تأثر على البرودكتس نفسه. تمام، فأنت كنت بتفهم البيزنس بتاعهم. كل ما تفهم البيزنس بتاعهم كل ما تفهم خطورة الثغرات اللي أنت ممكن تلاقيها والإمباكت بتاعها على البيزنس بتاعهم. تمام، كنا بنجمع كمان الاي بيز والدومينز والسب دومينز، وده طبعا بيستخدمهم اساسي الباج هانتر عامة. انك انت بعد ما انت بتجمع الدومينز والسب دومينز، انت بقى ايه بتجرب الثغرات اللي ممكن تبقى موجودة في السيرفر سايد او الثغرات الموجودة في الكلاينت سايد، واللي احنا بنشرحهم في القناة هنا. وبتحاول بتشوف الباجز دي او بتشوف الثغرات دي ممكن تلاقيها في الدومينز الاساسي او ممكن تلاقيها في السب دومينز. تمام، بعد ما احنا خلصنا من مرحلة الدومينز والسب دومينز وحاولنا نجمع فيهم الثغرات، ندخل بقى ان احنا ايه جمعنا ايميلز وجمعنا يوزر نيم. احنا بنستخدم الحاجات دي في ايه؟ انك انت كل ما بتجمع ايميلز انت كل ما يبقى الاتاك بتاع الفيشن اتاك عندك كبير جدا. تمام، فانت ممكن بقى لما تعمل فيشن اتاك تبعت مثلا يانسوم وير او تبعت ميل وير معين للامبلويز بتوع الكومباني دي او بتوع الاورجنايزيشن دي، ولما يفتحوا هما مثلا الايميل بتاعك او لما يحملوا المايل وير بتاعك، انت كده حصلت على initial access من خلاله تقدر بقى ايه تتنقل على الشبكة بتاعتهم وتختار جهاز او سيرفر، يعني على حسب قدراتك. تمام، في كمان جزئية هنا بيستخدمها ريد تيمينج أو بيستخدمها كمان البنتريشن تيستر أو الهاكر العادي. إنه لما بيعمل فيشن أتاك بيختار الناس معينة يعملهم فيشن أتاك. يعني ما تروحش مثلا عند واحد شغال كسايبر سيكوريتي في شركة إكس تبعت له مثلا رانسوم أو تبعت له مالوير معين. انت كده ممكن بتأذي نفسك وبتحول نفسك للاكتشاف، انك تبقى معرض للاكتشاف، وكمان ممكن يعمل لك ريفيرس انجينير، وممكن كمان ايه يأذيك. تمام، لكن الهاكرز هنا بيجي بقى بيستهدف الناس اللي مش تكنيكال، يعني مثلا ناس شغالة في الحسابات او شغالة كقطاع اداري في الشركة او تسويق اي حاجة، يعني بس ما ملهاش علاقة اوي بالتكنيكال. فالناس دي ما يكونش عندهم الاويرنس الكاملة بالسايبر اتاكس اللي ممكن تحصل عليهم. بيكون كويس كمان انك انت بتصنف الامبلويز او الايميلات اللي انت جمعتها مين التكنيكال ومين اللي مش تكنيكال، عشان لما تعمل عليه الفيشن اتاك بيكون فيشن اتاك فعال معاك وافكتيف. تمام، في مرحلة اللي انت بتجمع فيها بقى معلومات عن التكنولوجيز،
انت بتستخدم الحاجات دي ان كل تكنولوجي ممكن بيكون ليها الثغرات بتاعتها او ممكن يبقى ليها البيلود او طريقة البيلود بتاعتها. تمام، يعني على سبيل المثال لو موقع مثلا شغال بالبي اتش بي والاس كيو ال، فانت هتعرف انك انت هتستغل الثغرات اللي ممكن تلاقيها في البي اتش بي، او كمان هتستغل ثغرات الاس كيو ال انجكشن على سبيل المثال، يعني زي كده. فانت لما بتلاقي تكنولوجي، كل تكنولوجي ليها ثغرة معينة او ليها طريقة بتساعدك في انك انت تبني الريلود بتاعك او السلاح بتاعك يعتبر. تمام، فاحنا كده عرفنا ليه احنا بنشوف الاباوت اس ونشوف المعلومات والبيزنس بتاعهم. عرفنا بقى ليه بنجمع الدومينز والسب دومينز، عرفنا ليه بنجمع الايميل واليوزر نيم، وعرفنا ليه بنجمع التكنولوجيز. تمام، تنزل تحت هتلاقي في الفازن دايركتوري. احنا ليه بقى بنعمل هنا الفازن دايركتوري؟ احنا بنعمل فازن دايركتوري عشان لو في hidden directories انت مش واضحة قدامك او مش عارف توصلها من الموقع نفسه، زي مثلا حاجة مثلا فيها باك اب، مثلا الادمن بانل، الحاجات اللي زي كده بتكون مخفية عنك، فمن استخدام الفازن دايركتوري انت بتوصل الحاجات دي. ودي تقريبا خدناها في ثغرات الانفورميشن ديسكلوجر، خدنا حاجات كتير زي كده وعملنا الفازنج عليها وفهمنا مفهوم الفازنج عبارة عن ايه. فالفازنج مهم جدا انك انت بتحصل على دايركتوريز انت مش بتوصلها بالطريقة العادية او كأنك نورمال يوزر، لا دي حاجات مخفية فانت بتستخدمها عشان تحصل عليها. تمام، اوكي، ننزل تحت DNS enumeration والسب دومينز. يعني السب دومينز احنا قلناها، وكمان ال DNS enumeration انت ممكن ايه تضم معلومات مهمة، وممكن تضم كمان سب دومينز internal جوه الشركة مش للعامة. اتكلمنا عليها كمان في الاكتف انفورميشن جاز، اتكلمنا عليها بالتفصيل. ومرحلة السكاننج هنا كنا احنا بنشوف الاوبن بوردز اذا كانت تي اس بي او يو دي بي، كنا بنشوف السيرفيس عليها والفيرجن بتاعتها. وده ليه؟ ده عشان انت ممكن بيكون السيرفيسز دي اصلا اصدار قديم، فانت هتلاقي ليها اكسبلويت معين في مثلا زي الميتا سبلويت، او انت ممكن كمان تاتاك السيرفيس دي عن طريق البافر اوفر فلو، او ممكن كمان لو انت دورت عليها على النت او على جوجل هتلاقي بابليك اكسبلويت عليها. فانت ممكن تلاقي سيرفيس ممكن توصلك انك انت تعمل initial access على السيستم ده. وكمان كنا احنا بنشوف الاوبريتنج سيستم. ليه بنشوف الاوبريتنج سيستم ده؟ عشان انت بتبني البيلود بتاعك انت تبنيه على اساس النظام تشغيل اللي انت اكتشفته. يعني مثلا انت اكتشفت او انت بتست سيرفر ولقيته ان هو مثلا من نظام ويندوز، فانت لما تيجي تبني البيلود بتاعك هتبني بيلود ويبقى شغال على نظام ويندوز. ما ينفعش تبني بيلود ويكون شغال على نظام لينكس، لكن انت اصلا الاوبريتنج سيستم اللي انت بتعمل عليه تيست يكون شغال كويندوز والبيلود بتاعك لينكس، فكده يبقى الهجوم بتاعك فشل. تمام، لازم يكون البيلود نفس نوع الاوبريتنج سيستم. تمام، ومن جوه يعني وانت وداخل الشبكة انت بتجمع بقى ايه الملفات اللي الناس بتشاركها مع بعض، والملفات البابليك اللي انت ممكن تلاقيها في في الشبكة من جوه. وكمان انت ممكن تكون الملفات دي فيها معلومات مهمة زي مثلا اكواد مهمة زي credential، زي information مهمة او information حساسة. فطبعا دي هتفيدك جدا في مرحلة الاكسبلويتيشن. تمام، اوكي. بعد كده دي الادوات اللي احنا كنا بنستخدمها. بعد كده دخلنا على vulnerability assessment. طبعا احنا وضحنا احنا ليه محتاجين vulnerability assessment. احنا قلنا ان احنا معانا برنامج زي نيسوس بيكون بيحتوي على مجموعة من الثغرات والاكسبلويت بتاعها، فهو بيحاول يطبق الاكسبلويت دي
على النظام المستهدف، ولو في اكسبلويت نجح فهو كده معرض للثغرة دي، واكسبلويت دي شغالة معاه. ف حاجة زي اوتوماتيك كده، بس طبعا في ممكن يطلع لك حاجات خطأ. يعني ممكن تقول لك مثلا ان دي في ثغرة في الحتة الفلانية، ولما انت تروح تجرب بنفسك او تشيك بنفسك ما تلاقيهاش، فهتلاقي فولس بوزيتيف. وارد انه يبقى فيه فولس بوزيتيف، بس برضه هي بتساعدك ايه في انك انت تعمل vulnerability assessment، يعني تقييم للثغرات، فهي بتساعدك. كنا بنستخدم كمان الادوات دي. بس كده احنا عرفنا في كل مرحلة احنا كنا بنعملها بنستخدمها في ايه في مرحلة الاكسبلويتيشن. دلوقتي جه بقى ميعاد التولز اللي انت بتستخدمها. عشان اكون واضح معاك، هو اكتر حاجة بتستخدم في المرحلة دي وبيستخدمها الهاكرز وبيستخدموها الريد تيمرز هي C2 frameworks. تمام، ده عبارة عن frameworks بيساعدك من أول مرحلة الاكسبلويتيشن. يعني هو هدفه الأساسي بياخدك من مرحلة الاكسبلويتيشن لباقي المراحل كلها، يبانج باقي المراحل كلها. يعني كل الفريموركس اللي احنا هناخدها بعد شوية دي هتساعدك في مرحلة الاكسبلويتيشن، وهتساعدك في مرحلة المينتيننج اكسس أو البوست اكسبلويتيشن، وكمان في الكفرنج تاكس هتساعدك فيهم كلهم. بتمانج الحاجة دي قوي. فأشهر فريم وركس عندنا بيوت ايتيل. ده تقريبا لما دخلت على الموقع بتاعهم لقيت الاشتراك بتاعه 3000 دولار في السنة. بس ده أحدث حاجة يعني نزلت، أو أحدث فريم ورك بيساعد تيمنج في باقي المراحل. بيستخدموه في الاكسبلويتيشن، وكمان بيستخدموه انهم ازاي وبيعملوا باي باس للانتي فيروس، وكمان بيحصلوا على اتصال على طول. يعني بيحافظوا على الاتصال بينهم وبين الضحية، وكمان في التنقلات بين باقي الشبكة. يعني انت اخترت جهاز فالفريم وركس ده بيساعدك كمان انك انت تخترق باقي الاجهزة الموجودة في الشبكة، وبيتوفر لك ادوات وبتوفر لك حاجات كتير جدا. تمام. تاني حاجة اللي هو كوبلت ستارك، ده برضو بفلوس، والميتا سبلويت بتاعنا مجاني، واعتقد الفاكشن والبابي دول برضو مجانيين. بس دول يعني اهم تلات فريم وركس معانا. الاميونيتي ديباجر هو عبارة عن برنامج انت بتستخدمه في مرحلة الاكسبلويتيشن او جزء من مرحلة الاكسبلويتيشن. بيساعدك في انك انت تكتشف ثغرات البابر اوفر فلو وتكتب لها البيلود بتاعها. تمام، انت دلوقتي عملت اكسبلويتيشن، تمام، وحصلت على initial access. فانت كل ايفنت انت بتعمله وانت داخل النظام اللي انت مختاره اسمه بوست اكسبلويتيشن، وجزء من البوست اكسبلويتيشن ده هو المينتيننج اكسس، اللي انت بتحافظ انك انت بتحافظ على النظام اللي انت اخترته. تمام، يعني انت بتوزع حاجة معينة في النظام بيخليه ان كل ما يفتح مثلا الجهاز بتاعه، او مثلا كل 10 ثواني على حسب الوقت اللي انت بتحدده بيبعت لك الاتصال، او بيبعت لك الريفيرس شيل. بس انت طبعا لازم تكون الناحية التانية فاتح لسنة ومستني الاتصال ده. تمام، فانت عشان تعمل كده انت محتاج ايه تولز معينة او برامج معينة. طبعا الفريم وركس اللي احنا خدناها في الاكسبلويتيشن برضو هي بتقدم لك الحاجات كده. بس برضو يعني في بعض الادوات، يعني مثلا انت بتستخدم حاجة اسمها روت كيكت، دي انت بتستخدمها مع تشغيل النظام نفسه. يعني النظام هو بيتفتح بيتحمل الفيروس ده او الجزء ده، وده بيكون مخفي اكتر عن برامج الحماية، فبيكون اكتر امان. في بعديه الباك دورز كمان انت بتستخدمه في انه بيفتح لك باب خلفي او اتصال من على الضحية بيوصل لك انت كل فترة زمنية، او بعد ما يقفل الجهاز ويفتحه تاني عادة يعني.
وده برضو برنامج أو سكريبت، أو برضو تقدر تقول عليه فريم وركس بيعمل لك الحاجة دي. وطبعا الكوبريت ستارك والميتا سبلويت بيعملوا لك الحاجات اللي زي كده. الامبار ده بتستخدمه في الويندوز، برضو بيساعدك في انك انت تعمل مينتيننج اكسس. والامبار اصلا يعتبر فريم ورك قوي جدا في البوست اكسبلويتيشن عامة بالنسبة لنظام الويندوز، لان هو بيستخدم الباور شيل. تمام، فده بيساعدك جدا في في مرحلة البوست اكسبلويتيشن بالنسبة للويندوز. طبعا دي برامج جايات برضو بتعمل لك المينتيننج اكسس، اللي هي ريموت ادمنستريتور تولز، بتوفر لك برضو المينتيننج اكسس. حلو جدا. هتدخل على كفر تراكس زي ما قلنا ان الفريم وركس اللي انت بتستخدمها في الاكسبلويتيشن تعمل لك برضو كفرنت اتاكس، ودي عبارة عن انك انت بتمسح الآثار بتاعتك. زي ما انت كل ايفنت انت بتعمله، كل داونلود او كل اتصال انت بتعمله او كل تعديل على ملفات بيتخزن في ملفات اللوجز وفي ملفات تاني. تمام، ففي الكفرنت تراكس دي انت بتمسح الحاجات دي عشان لما يجي اللي بيعمل لك فرونسك او اللي بيجي بيعمل اناليسز للي حصل او للاختراق اللي حصل ويرجع بقى الملفات اللوجز والحاجات اللي زي كده ما نلاقيش حاجه تدل على عليك انت. تمام، او تدل على المارشلس ايفنتس اللي انت عملتها على النظام اللي انت مختاره. فلو شفنا الادوات بتاعتها، فانت بتستخدم حاجه اسمها سي كلينر. سي كلينر دي بتمسح لك ملفات اللوجز، بتساعدك انك انت تمسح ملفات اللوجز وملفات تاني مش مهمة. دي بيستخدمها للتيمر. والسي ديليت دي بتمسح لك الهاردوير نفسه، وبيصعب بتبقى من الصعب انك انت بترجع البيانات اللي اتمسحت من الهاردوير. والتايم تايم ستومب دي بتزور في الوقت. يعني مثلا في هجوم مثلا حصل الساعة مثلا اليوم الفلاني مثلا الساعة 6، فيجي بقى ايه التيم بتاع الفورنسيك اللي بيحلل تقريبا يعني على حسب علمي، يشوف بقى الهجوم حصل امتى ويراقب اللوجز اللي حصل في الوقت ده. فالتايم ستومبس زي ما تقولك ايه بتغير الوقت للايفنتس اللي انت عملتها. يعني انت ممكن تخليه الايفنتس اللي انت عملتها مثلا الساعة 6 في اليوم الفلاني، لا انت تخليها في يوم تاني في ساعة مختلفة، فترجع ان الايفنتس اللي انت عملتها دي ايفنتس قديمة اصلا. فلما هم يحددوا الوقت ان احنا عاوزين مثلا كل الحاجة او كل الايفنتس اللي حصلت اليوم كذا من الساعة كذا للساعة كذا تكون قدامي. تمام، لما يجي يحصل على الحاجات دي ما بيحصلش على الايفنتس اللي انت عملتها عشان انت غيرت الوقت بتاعها. تمام، وفي طبعا ايه ادوات الانتي فورنسيك تولز، دي بتساعدك في انك انت تعمل كفرنت اتاكس. والميتا سبور بيعمل لك حاجه زي كده، والانماب بتعمل لك حاجه زي كده. الانماب بتعمل لك حاجه زي كده ازاي؟ انك وانت بتعمل انت دخلت خلاص جوه الشبكه ومحتاج تستخدم مثلا انماب، انك انت بتعمل وانت بتعمل مثلا فحص او سكاننج، ففي اوبشن كده في الانماب بتستخدمه، بيوحي للي قاعد وفاتح مثلا حاجة زي الواير شارك وبيحلل الترافيك اللي جايله، وبيوحي مثلا ان السكاننج ده فيه كذا ار بي بيطلبه او كذا ار بي بيعمله. تمام، حاجة زي بروكس كده، ما بيشتت اللي قاعد مثلا على الواير شارك او اللي قاعد وهو بيحلل الترافيكس، بيشكك فين الار بي اصلا الاصلي بيستخدم انماب. تمام، فبتخلي كذا ار بي تاني بيستخدم الانماب معاك، فانت بتخفي الار بي بتاعك الاساسي، او بتشتت القاعد على الورك شارك. وضحت لك الواجهة العامة بس على حسب خبرتها. طبعا في ناس تاني خبرتها أعلى مني في المجال وممكن توضح لك حاجات أكتر، وأنت كمان من نفسك لما بتعمل بحث ممكن توصل لحاجات تاني. فما
ده على حسب مجهودك الشخصي والبحث الذاتي بتاعك. كل ما تحصل على معلومات وتكنيكس وتكنولوجيز وتولز انت بتستخدمها هتفيدك اكتر في المجال ده. بس فشكرا انك انت كملت معايا لهنا، وما تنساش بقى دعمك باللايك والاشتراك.